صباح الفل على كل الزملاء الجمال. نكمل كده مع بعض بالنسبه للزملاء الفريش. الفيديو الاولاني انا كنت كتبت الفريش والدبل فيزيت اللي هو الفيرست فيو، او اللي هو من وجهه نظر الفريش ايه اللي يقدر يعمله او ايه اللي هو يقدر يكسبه في المرحله بتاعه الدبل فيزيت. النهارده انا عايز اتكلم برضو مع الزملاء بقى اللي هم الاكسبيرينس اللي هو نازل مع الزميل الفريش. انا عارف ان هو تقيل على قلبك، عارف ان في ناس كتير بتعتبر ان نزول الزميل الفريش معاهم هو تقيل على قلبهم جدا، يعني ما فيش مشكله. لكن انا عايزك يعني في اليوم دون تكسب ثواب. تخيل بقى اللي هو ايه، وعلم ينتفع به. فانت ممكن في اليوم ده اللي هو انت حاسس ان هو تقيل على قلبك تطلع منه بثواب عظيم جدا. اللي هو ايه يا باشا؟ عايزك مثلا وانت داخل المستشفى فتشرح له ايه هي المستشفى ومين المتحكم فيها والصيدليه دي ايه، وهل المستشفى دي عباره عن تامين صحي ولا هي ليها مناقصه خاصه بيها ولا إيه؟ يعني انت داخل تعمل ايه جوه المستشفى والمستشفى عباره عن ايه. دي نمره واحد. وانت قاعد معاه في العياده يا ريت تقول له الكيس اللي هو ايه، الدكتور ده والله بيكتب لنا كذا، فانا هخش اشكره على الحاجه اللي هو بيكتبها لنا وعايزين نزود، او ان انا بشكره على الحاجه دي ومعايا برودكت تاني عايز ازوده. انت هنا عيشته معاك في القصه وخليته يبقى اوبزرفر ان هو يشوف انت هتعمل ايه جوه. بل على العكس، انا عايز اقول لك ان دي ممكن تخليك انت جوه الكول تعمل حاجات انت ما كنتش متوقعها. اللي هو ايه، ما انا معايا الراجل دون، بس الراجل دون مش هيقيمني، ده الراجل دون معايا وعايز يشوف انا بعمل ايه. فانت هتلاقي نفسك بتطلع حاجات كويسه في الكول، بتتكلم كويس، والدكتور هيديك المساحه لان معاك واحد انت عرفت ان هو جونيور، فهيديك المساحه شويه بدل ما هو كان قارص عليك في الوقت، لا هيديك المساحه شويه. وبالتالي تقدر انت تطلع من اليوم دون بان انت علم ينتفع به، نقلت له ولو معلومه صغيره. انا طبعا عارف ان على الله حكايتك، بس يا عم الحاج برضه خليها اليوم دون يعني بهزر طبعا، خليها اليوم دون كده علم ينتفع به، ان انت ادي للراجل شويه انفورميشن يستفيد بيها. فلما تبقوا انتوا قاعدين في الميتنج فيجي المدير بتاعك بيسال عن حاجه فهو يجاوب بالاجابه اللي انت قلتها له، او يشرح حاجه هو انت قلتها له، فهتلاقي نفسك انت من جواك مبسوط وسعيد جدا. ده تلميذك اصبح ان الراجل ده خد منك معلومه، المعلومه دي لو اتنقلت يا صاحبي، تخيل ان الراجل ده لما ربنا يكرمه يبقى اكسبيرينس وينقل المعلومه دي للي بعده، تخيل انها قاعده في ميزان حسناتك انت. فعلم ينتفع به. تمام. طيب ربنا كرمك في اليوم دون بقى، عشان احنا ايه زي ما قلنا كده كلها عارفه بعضها. اليوم دون على غير العاده انت نازل تعمل الثمان زيارات وعارف انك هتبيت في الشارع عشان تخلصهم، الا ربك كرم وكل ما تخش الدكتور مستنيك على باب العياده واخدك بالحضن، فخلصت الساعه 10 فتاخد الراجل لو انت من شركه، يعني شركه زينا كده على قدنا كده، هو تروح واخد الراجل على عربيه الكبده تحت سندوتشين كبده يا باشا ابو 5 جنيه ولا 10 جنيه، ويقول له هي الساعه معاك كام؟ هيقول لك الساعه والله 10 ونص. قول له الله، ده انا ساعتي جايبه الساعه 12 ولا انت ايه رايك؟ فهو بياكل سندوتش الكبده كده وروح انت غمز له غمزه كده صغننه كده، هيفهم انت قصدك ايه. اما لو انت شركه مالتي ناشونال، فطبعا بقى مالتي ناشونال بقى، فانت يعني كل برغوت على قد دمه طبعا بقى. شوب بقى ايه مانجا كده هو فريش، الله يكرمك بلاش الباشن فروت، اوعى عن البيت، بعيد عن الباشن فروت. تمام. بهزر طبعا، بس ربنا يكرمكم كده هو، والناس اللي هي الاكسبيرينس لما ينزل معاها حد فريش تعلمه اي معلومه جديده وتحطها انت، تحطها مش في بند ان انا باخد مرتب على الكلام ده، ونحطها في بند وعلم ينتفع به. صباحكم بيضحك يا رب كده على طول، تبقى السعاده على في قلوبكم كمان مش في وشكم. يا رب السعاده تبان على وشكم على طول بهيئه ابتسامه كده، ابتسموا في وش بعض وربنا يكرمكم جميعا يا رب.